دخل. اي صدق ايش داخل؟ يعني ما يطلع من نفسه. لا، ما راح يطلع. ايه نصية. آخر مرة أركب، ما راح أقول لك يا دوب. والعافية المكبسين شلون جاي يكبسون. ولي، قولهم ولي شكرا. ولي. شكرا. شكرا. قولهم مرة واحدة. ولي شكرا. مو من ورا خشمك. يا رب، ولي شكرا هذا. شو قلة والله تعبان ملاك الصراحة. استلمك بال comment، والله مو هيج، هو انت قاعدة. سجاد احسك ضايج، والله انا صاير زمال نعسان. محشوم. زمال انا. انت. لا من سجاد. شاطرة انت، تقول يا الله ايش بيك. يا الله. عافية عليك. يا قليل. هذا يا لون لابسه؟ ايش مدريني. كانت تلبسين الوان ما تعرفين اسمها، ايش السالفة؟ ما ادري، جبته جديد هذا، ترى ما عندي يعني. سجاد شنو راح تيجي انت؟ والله شكرا، عاشت ايديك والله، الله يوفقكم. تدري سجاد، ما عندي يعني. ايش ما عندك؟ حجابات. ايه تمارا تقول لي شنو تاكلين انتي؟ مو مشاكل فيهم يا اخي. اخوان شكرا والله على المليون تكبيسه، والله ايش فتحت تعبان شي تيم جوليون شنو نلعب حكام هاي، والله شكرا. ليش مختفية صار يومين؟ اخوان هو يوم بس البارحة. شنو هذا؟ يا أخي. هذا اللوز. ياكل ما يعرف شنو هذا، شلون تاكل انت اذا ما تعرف شنو هذا؟ على الكرزات محسوب. مش دخل، المهم عوافي. والله عافية. والله اني رشاق سجاد حكم الأول. الله لا يخليني نخليتك، شنو هاي ما ادري. الله لا يخليني نخليتك، تعرف معناها انت وش راحت لك وانت صرت تقولها. كلكم اصلا صرت تقولوها.